لا تعذبه فإن العذل يودعه. قد قلت حقا ولكن ليس يسمعه. جاوزت في نصحه حدا أضر به من حيث قدرت أن النصح ينفعه، فاستعمل الرفق في تأنيبه بدلا، فهو مضن القلب موجعه، قد كان مطلعا بالخطب يحمله، فضيقت بخطوب الدهر أضلعه. يكفيه من لوعة التشتيت أن له من النوى كل يوم ما يريعه، ما آب من سفر إلا وأزعجه رأي إلى سفر بالعزم يزمعه، كأنما هو في حل ومرتحل موكلا بفضاء الله يذرعه، إذا الزمان أراه في الرحيل غنى ولو إلى الفند أضحى وهو يزمعه، تأبى المطامع إلا أن تجسمه للرزق كدا، وكم ممن يودعه وما مجاهدة الإنسان توصله رزقا ولا دعة الإنسان تقطعه. قد وزع الله بين الخلق رزقهم، لم يخلق الله خلقا يضيعه، لكنهم كلفوا حرصا فلست ترى مسترزقا وسوى الغايات تقنعه. وفي الحرص في الرزق والأرزاق قد قسمت بغيا، ألا إن بغي المرء يسرعه. والدهر يعطي الفتى من حيث يمنعه إرثا، ويمنعه من حيث يطمعه. أستودع الله في بغداد لي قمرا بالكرخ من فلك الأزرار مطلعه، ودعته وبودي لو يودعني صفو الحياة وإني لا أودعه. وكم تشفع بي ألا أفارقه، وللضرورات حال لا تشفعه، وكم تشبث بي يوم الرحيل ضحى وأدمعي مستهلات، وأدمعه لا أقرب الله ثوب الصبر منخرق عني بفرقته، لكن أرقعه إني أوسع عذري في جنايته بالبين عنه، وجرمي لا يوسعه. رزقت ملكا فلم أحسن سياسته، وكل من لا يسوس الملك يخلعه، ومن غدا لابسا ثوب النعيم بلا شكرا عليه فإن الله ينزعه. اعتصت من وجه خلي بعد فرقته كأسا أجرع منه ما أجرعه. كم قائل لي ذقت البين قلت له الذنب والله ذنبي لست أتبعه. ألا قمت فكان الرجد أجمعه، لو أنني يوم بان الرجد أتبعه. إني لا أقطع أيامي وأنفقها بحسرة منه في قلبي تقطعه، بمن إذا هجع النوام بالتلف بلوعة منه ليلي لست أهجعه. لا يطمئن لجنبي مضجع وكذا، لا يطمئن له بنت مضجعه. ما كنت أحسب أن الدهر يبجعني به، ولا إن بي الأيام تبجعه، حتى جرى البين فيما بيننا بيد عثراء تمنعني حظي وتمنعه. قد كنتم من ريب دهري جازعا فرقا، فلم وق الذي كنت أزعه. بالله يا منزل العيش الذي درست آثاره وعفت مذ بنت أربعه،
هل الزمان معيد فيك لذتنا أم الليالي التي أمضت ترجع في ذمة الله من أصبحت منزله وجاد غيث علي مغناك امرعه من عنده لي عهد لا يضيعه كما له عهد صدق لا أضيعه ومن يصدع قلبي ذكره وإذا جرى على قلبه ذكري يصدعه لا أصبرن لدهر لا يمنعني لا يمتعني به ولا بي في حال يمتعه علما بأن اصطباري معقب فرجا فأضيق الأمر أن فكرت أوسعه عسى الليالي التي أضنت بفرقتنا جسمي ستجمعني يوما وتجمعه وإن تغلى أحدا منا منيته لابد في غده الثاني سيتبعه وإن يدم أبدا هذا الفراق لنا فما الذي بقضاء الله يصنعه لا تعذرني فإن العذل يودعه قد قلت حق